le fait d'avoir lancé l'idée, le fait de concrètement, c'est la première idée concrète, c'est la première proposition concrète, je trouve qu'en soi, c'est très très intéressant. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire, j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. On n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme de Bourguiba, on a eu le paternalisme de Ben Ali. C'est vrai. L'idée, c'est pas du tout de donner des leçons. L'idée, c'est de constater que brasmi معناها المواطنه في تونس ولات طبقات. علاش علاش معناها ننكر ولي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مضاف وما بين جماعه يقول لك انا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. طبعا نساعد بلادي. الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا على مش على حقوقهم بركه. مظفر مش قاعد معناها ما نضلش جوز على حقه. لطفي ما نضلش جوز على حقه معناها كلطفي. ما هو ناضلوا على حقوق الناس الكل. اي تو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو سوي ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين فما في البلاد فما معناها طبقات فما شو دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتويانتي. لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتويانتي. رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتويانتي. مظفر كيف كيف. قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سروين قاعد نمشي معناها نشوف في روحي نقلب على روحي سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه. ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى نحشم روحي. باش نعرف روحي. ثم ناس اخرين جو تخوف بلو انيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو نفو با اونكور مونجاجي. اي احنا في بيرسا ان توكا نكونسيدير كو لونجاجمون راهو سي با اون اوبسيون دتر سيتويان سي با اون اوبسيون معناها مش تحب ولا ما تحبش. على خاطر كي تدخل السبيطار ولا كي تقري ولادك غراتويتمون ولا كي تشري لهم كلوب وتتبع على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديت تشري الكلوب تو فو بيان بخوندر معناها. Ah mais qui fait, je m'en ai. T'es tout ce que tu peux prendre, bon bah tu ne donnes rien en retour. C'est pas possible.